النفع والضر إلا إلى من إليه ترجع الأمور. فلا شؤم في شهور ولا أيام، فما قدره لا بد أن يكون ومعاداة. وقال عليه الصلاة والسلام: من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. رواه أبو داود. ألا وإن أشأم أيامكم ما اقترفتم من الذنوب والجرأة على ما يسخط علام الغيوب. فالشؤم كله في معاصي الله، فيه مولاكم ذا الجلال والإكرام. فاتقوا الله تعالى أيها المسلمون، وتوبوا وأنيبوا إلى ربكم واستجيبوا له، وحققوا الإيمان والتوحيد بصلاح الأعمال عن صحة اعتقادها، ولا تعادوا يوما من الأيام ولا شهرا من الشهور، وأحسنوا الظن بالله وتفاءلوا فالفأل. وسلم، وجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. فيديو جديد وروتين جديد نهار الجمعة هذه، بالجمعة، اليوم الجمعة ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، فيديو روتين تحفيزي. ومن هذا المنبر نشكر كاع المتتبعات اللي دخلوا معايا جدد، نقول لهم مرحبا بكم، وان شاء الله نطلعوا مع بعض ونتفوقوا ان شاء الله. المهم هنايا تقهوينا ورحت هنايا نيشان، مشيت نقيت الخضره. هنا كنت باندير البركوكس، كما قلت لكم انا كل جمعه يا ندير طعام يا ندير البركوكس. دوك راني في زوج جمعات وانا ندير البركوكس. جيت ندير الطعام ما لقيتش ندير الطعام، ايا كان عندي البركوكس درت البركوكس. هنايا نقيت الخضرة وغسلتها ورحت قليت البصله، قطعتها عشوائي بركوكس، خاطش من بعد نعاود نطحن الخضره. قليتها هنا مع بعض وسقيت وبلعت عليها وخليتها طيب. هنايا قست الماء على الطاقة. هنايا كل صباح كي نحل الطاقة نقيس الماء، خاطش قلت لكم حنا الزنقة تاعنا ماشي معوضة ويطلع التراب مع داك العوان يطلع. المهم هنايا سقيت ديك الكوكوطة، بلعت عليها خليتها طيب، ورحت هنايا نغسل الماعين. هنايا كانوا عندي الماعين تاع القهوة والماعين تاع الحشا بيتي، خاطرش كي نتعشاو تما نغسلهم ما نعش عليهم، وخاطرش حكمنا هذاك العجز خليهم تاع الصباح. المهم انا الصباح كي نوض نبدا بالكوزينه نكملها ونخرج منها. هنا رغويت هذيك السلة، قلت لكم من داك نغسلها نرغويها عاد باش نبقى نغسل في الماعين ونسد فيها. درت لهنا جافي رغويتها مليح وشللتها، ورحت هنايا نغسل الماعين. هنايا غسلت الكوزينة صاي نقيتها، مسحت داك ال potager. هنايا شوفي كي طبخت كيكوطه، انا هذيك كيكوطه طردقت لي زوج خطرات، دوك كاع عاودتها وكل شيء ولات ما تصفرش. واش درت لها؟ هذيك البيناكا، normalement كاع ولادكم عندهم ديك البيناكا، راهم يلعبوا دوك هذا وقتها، راهم عندنا عليها. هي انا في بلاصة زربوط ندير هذاك البيناكا وتصفر وطيب الماكلة علامة. وهنايا رحت نعجن شوية سفنج باش نتقهواو العشية. هنايا عجنت غير في هاد الباسينه الصغيرة، عاود بانت لي، عاود كبرت الباسينه هنايا، قلت ندير هكا نخرج شوية، هكا خرجت باصة صدقه اليوم الجمعة لجاراتي. هنايا لميتها ça y est، ونبقى كل ما تطلع نعاود نهودها، كل ما تطلع نهودها، عاودتها لها واحد 3 خطرات. وهنايا جيت نغسل هذاك البركوكس، غسلتها 2 خطرات. هنا راني نغسل فيه بالماء حامي باش كي ينشف. كي دوك هنايا هاي غسلت هذه غسله زاوجه، هنا راني داير الماء حامي قطرة هنايا، خليه مليح يقطر. هاي هنايا ça y est غسلته مليح، نخليه هنايا ينشف، ومن بعدها كي ينشف ندير له الزيت والملح ونديره يفور غير خطره، ايوا ونرميه نغليه في الروا. هنايا خليته ورحت هنايا لل sanitaire. هنايا هذه sanitaire هنايا جايتني en face، جاية اعزكم الله قدام الطواليت والدوش، ما ديرتهاش لداخل هنايا في الدوش، دايرتها برا. المهم هنا من داك جاية برا حدا الدروش وكل شيء، تاني في ساعة تدخل لي الغبرة، وولادي تاني من داك يلعبوا برا في التراب، يجوا يغسلوا هكا، شوف كيطيروا التراب والماء هكا على ال faïence تما شوفوا التراب. المهم هنايا درت لها جافيل وراني نرغوي فيه. رغويته هنايا مليح، تبعت هذيك السباله تاني مليح. شوفوا هنايا، شوف كان في حاله هذاك لافابو. المهم رغويته هنايا مليح مليح، من بعديها شلات. هنا صاي كملت رغويته كاع، وهنا نشف في هذيك المراية بهاد السربيته، هذاك الماء اللي قعدت فيها نشفتها مليح باش ما يقعدش فيها هذاك الماء، وما كي تنشف ما تنشفليش هذوك les traces تاع الماء اللي يقعدوا. المهم هنا نشفتها مليح، نشفت كاع هاد البلاصة هنايا تاني، نشفت لافابو هنايا. هنايا جيت نرغوي هذوك الحيطان هادو اللي قلت لكم جاييني قدام الدوش، رغويتهم مليح تاني بالجافيل والايزيز. هنايا الصابون، نشري هذاك الصابون اللي قلت لكم تاع الكسوة، بصح انا مخليته هكا نرغوي بيه، نسيق بيه، ما نديرش الاومو خاطر الاومو يشهب. رغويت هنا مليح كاع هادوك البيبان كلشي من الغبرة. هادو البيبان تقولوا لي لوحوا ويتنفخوا ويخسروا، انا باش نغسلهم كل يوم خاطره في الوقت كي يتغبروا كاع كلشي نبقى غير نمسحهم هكا بال polish وكلشي، بصح كي يتغبروا هكا كيما هادوك راني شحال ما غسلتهمش وراه هنا كلشي معمر غبرة. ايا نقيتهم مليح، رغويت كلشي ضربه واحدة. وهنايا هذه التهويده تاني تاع الدروج هنايا تاني كانت معمره تراب، سبقت هي هوت هذاك التراب هنا بنتي راه تسيق فيه، هي عادة هوت هنا جايين مع التهويده هذه تاع sanitaire، تما التراب يهود لي من تما. هي هوت الماء مع الدروج وجيت مهوده نيشان. سيقت هذه بلاصة هنا كاع حكيتها بالجافيل والايزيز. هنا كاين هذوك البلاصة تشوفوا فيهم هذوك les traces هنايا صفر ال faïence، ال carrelage داير كيما هكاك، ماشي وسخ ولا عاد راه صفا، كان اكثر من هكا درت له ال produit كاع صفا. هنايا اعزكم الله تاني نقيت، ما وريتهاكمش انا في الفيديو، تبعت هذيك المجره نقيتها مليح مليح مليح. بعدها كي لميت هذاك الماء كاع تبعتها مليح مليح مليح، ودرت فيها الصانيبو وبلعت عليها هكا باش ما تبقاش تولي لي الريحة. هنايا كملت رديت الصوالح ونشفت كاع هذاك ال faïence. شوفوا كي نقيته الارض ولات تشعل، يا مزيان ينقى لو كان يبقى. هنايا كملت ورحت غسلت وكاع ومشيت هنايا فطرنا. هذا هو البركوكس، طحنت هذيك الخضرة وطبخته وكاع. وهنايا مشيت ضربت فيها تدويشه ايو وصليت، وجيت هنا نطيب هذاك السفنج اللي كنت عجنته معكم في الاول. طيبت هاد الحبات الوالا اللي جات كل وحده تشوف جهة، دائما الوالا يجوا خاسرين. المهم هادو ثلاثة الوالا جاو ملبزين، كل وحده جات في جهة. ومن بعدها الاخرين عاد جاو شابين، جاو هاكا ملبيين، كيش يقولوا لها، المهم جاو خاويين من الداخل. هنا ندير بسينه ال papier باش يشرب لي هذاك الزيت ما يجوش مزيتين. شوفوا هادو الزاوجين كي جاو هكا، داروا هادوك les boules هكا، جاو منتفخين وجاو خاويين من الداخل، وجاو علامة. المهم هنا قليت هذاك السفنج كاع كملته، وهذا هو. شوفوا كي جا خاوي، جا هكا خاوي من الداخل. شوفوا درت له هنا شوية عسل، جا شوية مقرمش، جا شباب، ما يجيش هكا معجن، ما فيش الباب. وهذه هي قهوتنا تاع العشية. حطيت هذاك السفنج، وكانوا عندي هذوك المرصويه تاع بسبوسه كانت باقيت لي من قبل كنت مطيبتها. وهذه قهوتنا هي تاع العشية. وهذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم، وما تنساونيش ب les j'aime وال partage هكا باش تحفزوني تخلوني نزيد نكمل. تبقاو على خير، نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله.